Peace be upon you. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معانا في حلقة جديدة من حلقات Learn English my dear. اتعلم إنجليزي يا عزيزي. والنهاردة بنكمل مع بعض في سلسلة Light Information، سلسلة المعلومات الخفيفة. والنهاردة هنتكلم عن at the train station، في محطة القطار. هنتكلم عن الترين ستيشن، عن محطة القطار، وهنتكلم عن التذاكر وأنواعها، ومعنى المسافر والراكب، وإزاي بحجز التذكرة والفعل يحجز، وهنتكلم عن القطارات وأنواعها، وهنتكلم عن درجات القطار، وكمان هنتعلم ايه هي الأسئلة اللي أنا بوجهها للموظف أو المساعد الموجود في محطة القطار عشان أقدر إني أحجز تذكرة، وإزاي أعمل سؤال عن ميعاد القطار، أعرف إمتى هيصل، إمتى هيغادر، العبارات الشائعة اللي بستخدمها في الترين ستيشن. وهنبدأ مع بعض. يلا هنقول محطة القطار تسمى train station، train station، train station. دايما التي بعدها R، عمل train station. tickets بمعنى تذاكر. وطبعا التذاكر في منها نوعين، في single تذكرة ذهاب فقط، والنوع الثاني بيكون اسمه return ذهاب وعودة. traveler بمعنى المسافر، وممكن أطلق عليه passenger بمعنى راكب. الموظف بقى اللي بيساعدني في حجز التذاكر أو المساعد يسمى assistant. يحجز التذاكر تسمى book. طبعا book ليها معنى آخر وهو معنى كتاب، إنما هنا هي verb فعل بمعنى يحجز book. بعد كده عندنا seat بمعنى مقعد. هننتقل لأنواع القطارات. وأنواع القطارات هنقول kinds of trains. أنواع القطارات. عندنا slipper train بمعنى قطار النوم. وعندنا express train القطار السريع. وعندنا stopping train اللي هو القطار كثير التوقف. وعندنا كمان non-smoking train اللي هو قطار مخصص لغير المدخنين، يكون ممنوع في التدخين. هنتكلم بقى عن درجات القطار. في درجات القطار classes of the train. أول حاجة اللي هي الدرجة الأولى first class. الدرجة الأولى. عندي كمان second class
class second class الدرجة الثانية. وعندي economic class اللي هي الدرجة الاقتصادية تكون الأقل سعرا. وعندي عربة القطار، طبعا القطار بيكون مقسم لعربات. عربة القطار تسمى carriage بمعنى عربة القطار. هنتكلم عن expressions التعبيرات اللي بستخدمها at the train station. Where can I buy a ticket? أين أستطيع شراء التذكرة؟ How can I book a ticket? كيف يمكنني أن أحجز تذكرة؟ الأسيستنت ممكن يسألني ويقول لي Would you like a single or return؟ بمعنى هل تحب تذكرة ذهاب أم ذهاب وعودة؟ لو أنا عايزها single يعني تذكرة ذهاب هقول single please. عايزها ذهاب وعودة هقول return please. بنكمل مع بعض في expressions. What time does the train leave? في أي وقت يغادر القطار؟ The train leaves in 10 minutes. بسمعها طبعا في الستيشن. القطار سيغادر بعد 10 دقائق. When is the next train to London أو نيويورك أو أي مدينة whatever. When is the next train to London متى سيكون القطار القادم إلى لندن؟ هنكمل مع بعض expressions. I'd like first class ticket to London. بمعنى أود أو أحب تذكرة درجة أولى إلى لندن. Passengers for London, please get on the train. تعني المسافرين أو الركاب إلى لندن رجاءً اصعدوا القطار. I think this is my seat. بمعنى أظن بأن هذا مقعدي. في النهاية بقى بسمع Have a nice journey. أو Have a nice trip. Have a nice journey أو have a nice trip. الاثنين بمعنى رحلة سعيدة، ولكن الفرق بين journey و trip journey تعني رحلة طويلة، ولكن trip تعني رحلة قصيرة. يعني مثلا هروح وهرجع في نفس اليوم، ولكن journey ممكن أعود لعدة أيام.
في النهاية أحب أشكركم. Thank you for listening to me. See you next time إن شاء الله. ولو عجبكم الفيديو يا ريت ما ننساش لايك. Don't forget like و goodbye.